وقضاء وقضاء حوائج الكبير من سنن الأنبياء وصفات الأوفياء. فعندما جاءت بنات الشيخ الكبير إلى موسى عليه السلام قالتا: لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير، فسقى لهما. وخرج عمر رضي الله عنه في سواد الليل فدخل بيتا فرآه طلحة رضي الله عنه، فلما أصبح ذهب إلى ذلك البيت فإذا بعجوز عمياء مقعدة، فقال لها طلحة: ما بال هذا الرجل يأتيك؟ فقالت: إنه يتعاهدني منذ كذا وكذا، يأتيني بما يصلحني ويخرج عني الأذى. ومن إجلال الكبير تقديمه في إمامة الصلاة إذا لم يكن لغيره مزية، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم. قال القسطلاني رحمه الله: أي أكبركم سنا في الإسلام، وذلك عند تساويهم في شروط الإمامة.